الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا انصرنا على من آدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا عبيد بنو عبيدك بنو عبادك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاء نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم
ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعاتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعاتق رقابنا من النار. اللهم عاتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأصحابنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وأستاذنا ومن أوصانا واستوصانا بدعاء الخير ولمن له حق علينا يا كريم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا وفي ليلتنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضالا إلا هديته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا أسيرا إلا فككته، ولا مبتلا إلا آفيته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ضالا إلا هديته. يا لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنت عنها قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم حرم وجوهنا على النار ووجوه والدينا وأمهاتنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا كما سرنا إذا ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا واعتق رقابنا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. إلهنا ومالك رزقنا وسامي نجوانا وسامي شكوانا سبقت بالقول تفذه لهم امتنانا وقلت يحبهم ويحبونه والمحب لا يعذب حبيبه فحرم وجوهنا على النار فحرم وجوهنا على النار. ها نحن ببابك واقفون ها نحن ببابك واقفون. أنت الله الرؤوف الرحيم. أنت الغني ونحن الفقراء. أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا العافية ولا تجعلنا من القانتين. اللهم ارحمنا إذا ما سرنا إلى ما صاروا إليه. ربنا إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا عز جارك وجل
الأسماء. اللهم لا يرد أمرك ولا يهزم جندك. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رهاب المسلمين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رهاب المسلمين. وارزقنا فيه صلاة قبل الممات. اللهم طهره من إخوان القردة والخنازير. اللهم مزقهم شر ممزق. اللهم فرق جمعه وحلق بنيانه وحلق أمواله ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك باليهود الظالمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود الظالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كشمير. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم بنصرك. اللهم أيدهم بتعيينك. اللهم وحد صفهم واجمع كلمتهم. اللهم سدد سحامهم. اللهم سدد سحامهم يا ذا الجلال والعزة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. واحشرنا مع المتقين والأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا ورب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ورب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم البسهم لباس الصحة والعافية. اللهم البسهم لباس الصحة والعافية يا ذا الجلال والإكرام. ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا أنت الله رؤوف رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا وارحمنا واعتق رقابنا من النار. اللهم وربنا ورب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم لا تردنا بعد هذا الدعاء من الخائبين. اللهم لا تردنا أيدينا صفرا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا ذا
ذا الجلال والإكرام. اللهم يا غياث المستغيثين، اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم يا سميع يا بصير، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك، أنت كما أثنيت على نفسك. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.